المفاجأة. شوفوا معايا المفاجأة هي هذه. شوف ما بين يعني في العود ما بيناتو، حاولت انني نفحص شنو لقيت في هذه البلاصه هذه، يعني فات الشقوق. لذلك الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناتي أسرار كناري مع أبو علي. المهم كنتمنى من الإخوان الجداد يتابوناو ويفعلوا الجرس، وإخوان ديالي مرحبا بكم وألف مرحبا في هذا الفيديو هذا اللي إن شاء الله غتكون هذه المعلومة ذهبية، ومعلومة يعني الإخوان اللي كانت غابت عليهم شحال هذه وشحال هذه وكيلقاو المشاكل. المهم الإخوان حنا كنعرفوا بأنهم هادو هما الصنيدقات ديال الفراخ ديال طيور باجي، طيور فيشير، طيور كالوبسيت. المهم الاخوان انا ما نطولش عليكم، كاينين بعض المغالطات اللي بغيت نصلحها لكم، هما ان هاد الصنيدقات هادو الاخوان كيخدموا بهم وكيحطوهم، حتى ملي كيبغي يعاود يرجع يخدم كيعاود يهز يخدم بها. هذه غلط واكبر غلط من عند ابو علي. المهم الاخوان كنتمنى من الله ان هذا الفيديو هذا يعجبكم وينال المراد ديالكم. المهم الاخوان انا حاولت بما امكن انني نقلب على وحده قديمه وجدتها باش ندير على هذا الفيديو هذا، باش نحاول انني نوصل لكم المعلومات اللي خاصكم الاخوان بخصوص هذا الموضوع هذا. هذا الموضوع هذا هو موضوع مهم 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 لواحد الدرجه ما تصوروهاش في بالك. اللي كيشري هذه كيشريها في واحد الوقت اللي هو محتاجها فيه وكيمشي يشريها جديده، هذاك ما عنده حتى شي مشكل، غيمشي يشريها جديده وغادي يخدم بها. ولكن انا غنهضر للناس، غادي نوجه كلامي للناس اللي كتخدم بها وكتحطها، ومن كيجي له الموسم الموالي او الموسم التالي وكيعاود يبدا يخدم بها. هذا هو الخطا الكبير اللي كيرتكبوه المربيين ديال الطيور، وباخصه طيور الفيشر وطيور كالوبسيت وطيور باجي اللي كيديروا بحال هاد الصنيدقه هذه. المهم الاخوان وغادي نهضر على الناس ديال طيور الكناري وطيور حسون، هذوك بوحدهم فيديو بوحدو في الاعشاش وفي يعني في المسائل اللي كتخص الانتاج. المهم دابا حنا في الموضوع ديال اننا كيفاش الناس اللي كتبغي تنتج الباجي والكالوبسيت والفيشر في هاد الصناديقات ديال العود. المهم الاخوان حاجه وحده اللي بغيت نوصيكم عليها هو انني جبت هذه قديمه، ولكن الاخوان بغيتكم تشوفوها كي دايره من الداخل. المهم الاخوان كنتمنى ان الصوره توصلكم من الداخل. كتشوفوا معايا هاد البوراز هذا اللي باقي ديال الوليدات الصغار. شتي هاد البوراز هذا هو اكبر مسبب للفاش. عندكم هاد القنيتات هادو اللي هما يعني الاجنبه او دوك الركينات ديال هاد الصناديقه هذه كيبقاو خاويين. يعني كاينين بزاف ديال الثغرات اللي غيقدر ان الفاش يتكون ليا، والجراثيم والميكروبات، يعني بزاف ديال الحوايج. المهم الاخوان اللي عنده وحده بحال هذه وخدم بها، انا غادي نوصيكم اشنو غديروا ليها. غتشدها يا اخي، انا جبتها قديمه بحال هكا ممسخه وفايتين مفرخين فيها، جبتها باش الاخوان نوجهكم ونوريكم اشنو غديروا ليها. هذه دابا خاصها تشمش، يعني غادي تحط في الشمس واحد المده ديال 3 ايام او 4 ايام حتى نعرفها بانها تشمشت مزيان. عاد غدوز للمرحله ديال الغسل، يعني غتغسل. باش غادي نغسلها بواحد المنقوع اللي هو خاص، وحاط الفيديو ديالو فلاشين ديالي اسرار الكناري مع ابو علي. واحد المنقوع هو معقم ديال مستلزمات الطيور، ومعقم حتى ديال الجسم ديال الطائر، وحتى الريش ديال الطائر، ديال اي حاجه كتخص الطيور عامه. المهم هذاك المعقم غادي نغسلها به وغادي نحطها ثاني واحد 4 ايام تشمش، وعاد غتجي المرحله ديال انني غنشدها وغادي نصبغها. كتعرفوا شنو هي؟ غادي غنصبغها من برا ومن الداخل، ماشي غنصبغها من برا كشكل وكزواق وكانني باغي نزوقها وتبان زوينه، لا، غادي نصبغها وحتى من برا باش نعمر دوك الاركان وهذوك القنيشات اللي غيقدر ان الفاش يتربى ليا فيهم، وانهم غيسبوا ليا مشاكل بزاف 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 في الانتاج المقبل. المهم الاخوان كنتمنى من الله ان هذه المعلومه تعجبكم وان هذا الشيء يفيدكم. وشوفوا هاد الصنيدقات هادو، حاولوا انكم الناس اللي نتجات وسالات تحاول انها تغسل وتصبغ. الصباغه انا كنوصي على الصباغه لان الصباغه كتعمر هاد الركينات وكتعمر الفجوات، واي حاجه اي ركن صغير في الصنيدقه كيعمر بالصباغه. ومني تصبغوها ما تخدموش بها اوتوماتيكمون، حطوها ثاني تكرم على خاطرها، وما تحطوهاش في الشمس تكرم، حطوها تكرم في الظل باش الصباغه تشد مزيان وما شدوا. سمحوا لي الاخوان، وكنشكر كاع الاخوان اللي تبعوا معايا هذا الموضوع هذا اللي هو موضوع كيخص مربين الباجي كالوبسيت والفيشر. المهم كنشكركم بزاف بزاف بزاف، وكنتمنى التعاليق ديالكم، والاخوان اللي عنده شي تساؤل ولا عنده شي حاجه. المهم المرحله النهائيه انا ما بغيتش نبدا ندوز فيها المراحل باش ما نكثرش عليكم ونطول الفيديو، بغيت نوصل لكم المعلومات، والاخوان راه تبارك الله كيفهموا وكلشي كيفهم. المهم الاخوان ملي غنصبغوها غادي نحط لكم واحد يعني واحد الصوره ديالها يعني هنا في قناتي اسرار
كناري مع ابو علي، وغادي تشوفوا يعني الشكل النهائي اللي غيوصل ليه هذا الصنيديق هذه. المهم الاخوان كنشكركم بزاف بزاف بزاف، والاخوان ما تنساوش تخليو لي تعليق. الدعم ديالكم هو اللي غيخليني انني نزيد نقرب لكم المعلومات الذهبيه واي حاجه كتخص الطيور بصفه عامه، واشكركم على المتابعه.